هاد الفقمه كره منهم نهار كاع هما يخدموا به على جال حوته. اخري عليا ما زيدش نخدم، صاير راني رايح. او في البحر في ميزك شكون يجي عندهم؟ ال requin، الدولة تاع البحر. قال له حبس، وثائق سيارة، وري لي permis و l'assurance. ما راكش مخلص l'assurance؟ خلص خي ما ناكل لك لمك، خلص خي ما نهرس لك فلوكة، خلص. هذا راه مريح له في l'épaule تاعو باغي يدابزه، لكن راه رافد يده، يقول له غادي نعطيك صفعة غادي ندوخك. والله لا غير فتيته وحار، صاي كره منه نقز الكاجا. راهم يرقصوا قاضبينها غاية، حتى الكلب يجي يقول لهم حبسوا عليا هاد الخماج. تقرب l'éléphant كيما هكا باينة بلي danger، ماشي مربي هذا، راهم في الغابة. oui تحسب ترى دخل فيها ولا والو والو. jamais نقرب الفيل كيما هكاك، jamais. Au moins تكون ب l'auto شوية sécurisé، راك فاهم، تحس بشوية الامان. بصح même في l'auto راه يتمشى موراهم. هلا الهربة تسلك اخويا، ويا راه يجري موراهم. تخيل Sharkman قاديها موراك. واي راه يقرب راه يقرب. هاي بصح قارة تشوف الشمس على راهي تبان قريبة كاع كيما هكا. نسيت الفيل دروك، صاي عليك الشمس قد راهي تبان. يا خويا يا خويا، هذه هي الشمس تاع افريقيا اللعينة. الشمس عندهم قريبة بزاف. قلت عندهم زعما حنا رانا في اوروبا. شراك دير؟ رافد رايه وتعطيه، ها باينة هذيك تضرب بالضوء، قاسته KO direct. بصح السيد ما راش يبوجي دروك. انت علاه راك مخلي المؤخرة تاعك للطورو؟ عليك كي راه يدير كلي غير بشوية راه يتمشى وشافه. او victime تاعي هذا، غادي نضربه ضربه تلف له ساسه من راسه. oui قلبه ضربه وراه حبه حبه اللي ما صرا والو. غادي يمد banane شادي. علاه عضيتها وباغي تمدها له دروك؟ عليك راه يشوف فيه، باغي يقول له هذه قلة أدب، سبال عليا باغي تعطيني حبة banane معضوضة، ديها وروح، راك طيحت لي مقدري بزاف دروك، غير روح غير روح. عليك يخزر فيه، تحسب بنادم direct، خزرة تاع راك من نيتك. شراه يدير هذا؟ بركة تاع بط هادي. البط vrai صامت، ما يلقش كاع تغلط معاه. صاي طفرت دروك، روح توصل لك روحك. راه يجري موراه normal، ادي الرب ما راه طالقك. بطة تجري موراك من الغدوة normal، بصح البط تاعنا ما يديرش هاد اللقطة، يعرف بلي ياكل coup de pied للوجه direct. هيا هاي ديروا j'aime و abonner خي ما نحرف فيكم هاد البطة. هيا خلونا عاقلين.